نعم. المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: لا تمدن عينيك يا محمد إلى ما متعنا به أزواجا أصنافا منهم، أي من الكفار، متمنيا لها. نهى الله تعالى رسوله صلى الله عليه وسلم عن الرغبة في الدنيا ومزاحمة أهلها عليها مزاحمة أهلها عليها، ولا تحزن عليهم، أي لا تغتم على ما فاتك من مشاركتهم في الدنيا. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا أبو جعفر أحمد بن محمد بن العنزي، حدثنا عيسى بن نصر، أنبأنا عبد الله بن المبارك، أخبرنا جهم بن أوس قال: سمعت عبد الله بن أبي مريم ومر به عبد الله بن رستم في موكبه فقال لابن أبي مريم: إني لأشتهي مجالستك وحديثك. فلما مضى قال ابن مريم: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغبطن فاجرا بنعمته، فإنك لا تدري ما هو لاق بعد موته، إن له عند الله قاتلا لا يموت. فبلغ ذلك وهب بن منبه فأرسل إليه وهب أبا داود الأعور قال: يا أبا فلان، ما قاتلا لا يموت؟ قال ابن أبي مريم: النار. أخبرنا أبو منصور محمد بن عبد الملك المظفري السرخسي، أخبرنا أبو سعيد أحمد بن محمد بن الفضل الفقيه، حدثنا أبو الحسن بن إسحاق، حدثنا إبراهيم بن عبد الله العبسي، أخبرنا وكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فإنه أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. وقيل هذه الآية متصلة بما قبلها، لما من الله تعالى عليه بالقرآن نهاه عن الرغبة في الدنيا. روي أن سفيان بن عيينة رحمه الله تأول قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يتغن بالقرآن، أي لم يستغن بالقرآن، فتأول هذه الآية. قوله تعالى: واخفض جناحك، لين جناحك للمؤمنين وارفق بهم، والجناحان لابن آدم جانباه، وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين. قال الفراء: مجازه أنذركم عذابا كعذاب المقتسمين. حكي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: هم اليهود والنصارى الذين جعلوا القرآن عضين، جزؤوه فجعلوه أعضاء، فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. وقال مجاهد: هم اليهود والنصارى
قسموا كتابهم ففرقوه وبدلوه. وقيل المقتسمون قوم اقتسموا القرآن فقال بعضهم سحر، وقال بعضهم شعر، وقال بعضهم كذب، وقال بعضهم أساطير الأولين. وقيل الاقتسام هو أنهم فرقوا القول في رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ساحر كاهن شاعر. قال مقاتل كانوا 16 رجلا بعثهم الوليد بن المغيرة أيام الموسم فاقتسموا عقاب مكة وطرقها، وقعدوا على أنقابها يقولون لمن جاء من الحجاج لا تغتروا بهذا الرجل الخارجي الذي يدعي النبوة منا. وتقول طائفة منهم إنه مجنون، وطائفة إنه كاهن، وطائفة إنه شاعر. والوليد قاعد على باب المسجد نصبوه حكما، فإذا سئل عنه قال صدق أولئك، يعني المقتسمين. وقوله عضين قيل هو جمع عضو مأخوذ من قولهم عضيت الشيء تعضية إذا فرقته، ومعناه أنهم جعلوا القرآن أعضاء. فقال بعضهم سحر، وقال بعضهم كهانة، وقال بعضهم أساطير الأولين. وقيل هو جمع عظة، يقال عظة وعضين، مثل برة وبرين وعزة وعزين وعزين. وأصلها عضها، ذهبت هاؤها الأصلية كما نقصوا من الشفة، وأصلها شفها، بدليل أنك تقول في التصغير شفيها. والمراد بالعظة الكذب والبهتان. وقيل المراد بالعظين العضه وهو السحر، يريد أنهم سموا القرآن سحرا. فوربك لنسألنهم أجمعين يوم القيامة عما كانوا يعملون في الدنيا. قال محمد بن إسماعيل قال عدة من أهل العلم عن قوله لا إله إلا الله. فإن قيل كيف الجمع بين هذه الآية وبين قوله تعالى فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان؟ قال ابن عباس لا يسألهم هل عملتم لأنه أعلم بهم منهم، ولكن يقول لما عملتم كذا وكذا. واعتمده قطرب فقال السؤال ضربان، سؤال استعلام وسؤال توبيخ. فقوله تعالى فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان يعني استعلاما، وقوله لنسألنهم أجمعين يعني توبيخا وتقريعا. قال عكرمة عن ابن عباس في الآيتين إن يوم القيامة يوم طويل فيه مواقف يسألون في بعض المواقف ولا يسألون في بعضها، نظيره قوله تعالى هذا يوم لا ينطقون. وقال في آية أخرى ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. قوله تعالى فاصدع بما تؤمر، قال ابن عباس أظهره ويروى عنه أمضه. وقال الحجاج وقال الضحاك أعلم. وقال الأخفش أفرق أي يفرق بالقرآن بين الحق والباطل. وقال سيبويه اقضي بما تؤمر، وأصل الصدع الفصل، والفرق أمر النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الآية بإظهار الدعوة. وروي عن عبد الله بن عبيدة قال كان مستخفيا حتى نزلت هذه الآية فخرج هو وأصحابه. وأعرض عن المشركين نسختها آية القتال إنا كفيناك المستهزئين. يقول الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم فاصدع بأمر الله ولا تخف أحدا غير الله عز وجل فإن الله كافيك من عاداك كما كفاك المستهزئين. وهم 5 نفر من رؤساء قريش: الوليد بن المغيرة المخزومي وكان رأسهم، والعاص بن وائل السهمي، والأسود بن عبد المطلب بن الحارث بن أسد بن عبد العزى بن زمعة. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد دعا عليه فقال اللهم أعم بصره وأثكله بولده. والأسود بن عبد اليغوث بن وهب بن عبد مناف بن زهرة، والحارث بن قيس بن طلاطلة. فأتى جبريل محمد صلى الله عليه وسلم والمستهزئون يطوفون بالبيت، فقام جبريل وقام النبي صلى الله عليه وسلم إلى جنبه، فمر به الوليد بن المغيرة فقال جبريل يا محمد كيف تجد هذا؟ فقال بئس عبد الله. فقال قد كفيته، وأومأ إلى ساق الوليد فمر برجل من خزاعة نبال يريش نبلا له وعليه برد يمان وهو يجر إزاره، فتعلقت شظية من نبل بإزاره فمنعه الكبر أن يطأطئ رأسه فينزعها، وجعلت تضرب ساقه فخدشته فمرض منها فمات. ومر به العاص بن وائل فقال جبريل كيف تجد هذا يا محمد؟ فقال بئس عبد الله. فأشار جبريل إلى أخمص رجليه وقال قد كفيته.
فخرج على راحلته ومعه ابنان له يتنزه، شعبا من تلك فنزل شعبا من تلك الشعاب فوطئ على شبرقة فدخلت منها شوكة في أخمص رجله، فقال لدغت، فطلبوا فلم يجدوا شيئا، وانتفخت رجله حتى صارت مثل عنق البعير فمات مكانه. ومر به الأسود بن المطلب فقال جبريل: كيف تجد هذا؟ قال: عبد سوء، فأشار بيده إلى عينيه وقال: قد كفيته، فعمي. قال ابن عباس: رماه جبريل بورقة خضراء فذهب بصره ووجعت عيناه، فجعل يضرب برأسه الجدار حتى هلك. وفي رواية الكلب: أتاه جبريل وهو قاعد في أصل شجرة ومعه غلام له، فجعل ينطح رأسه بالشجرة ويضرب وجهه بالشوك، فاستغاث بغلامه، فقال غلامه: لا أرى أحدا يصنع بك شيئا غير نفسك، حتى مات وهو يقول: قتلني رب محمد. ومر به الأسود بن عبد يغوث فقال جبريل: كيف تجد هذا يا محمد؟ قال: بئس عبد الله، على أنه ابن خالي. فقال: قد كفيته، وأشار إلى بطنه فاستسقى بطنه فمات حينا. وفي رواية للكلب أنه خرج من أهله فأصابه السموم فاسود حتى عاد حبشيا، فأتى أهله فلم يعرفوه وأغلقوا دونه الباب حتى مات وهو يقول: قتلني رب محمد. ومر به الحارث بن قيس فقال جبريل: كيف تجد هذا يا محمد؟ فقال: عبد سوء، فأومأ إلى رأسه وقال: قد كفيته، فامتخط قيحا فقتله. وقال ابن عباس: إنه أكل حوتا مالحا فأصابه العطش فلم يزل يشرب عليه من الماء حتى أنقد بطنه فمات، فذلك قوله. تنقد. حاطين شيخ ألف مقطوعة، ألف قطع. لا غلط، همزة. حتى انقد بطنه فمات، فذلك قوله تعالى: إنا كفيناك المستهزئين بك وبالقرآن الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. وقيل استهزاؤهم واقتسامهم هو أن الله عز وجل لما أنزل في القرآن سورة البقرة وسورة النحل وسورة النمل وسورة العنكبوت كانوا يجتمعون ويقولون استهزاء هذا في سورة البقرة، ويقول هذا في سورة النحل، ويقول هذا في سورة العنكبوت، فأنزل الله تعالى: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك. قال ابن عباس: فصل بأمر ربك وكن من الساجدين من المصلين المتواضعين. وقال الضحاك: فسبح بحمد ربك، قل سبحان الله وبحمده، وكن من الساجدين المصلين. وروي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أي الموت الموقن به. وهذا معنى ما ذكر في سورة مريم: وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. أخبرنا المطهر ابن علي الفارسي أخبرنا المطهر بن علي الفارسي أخبرنا محمد بن إبراهيم الصالحي أخبرنا عبد الله بن محمد بن جعفر أبو الشيخ الحافظ حدثنا أمية بن محمد الصواف البصري حدثنا محمد بن يحيى الأزدي حدثنا أبي والهيثم بن خارجة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن شرحبيل بن مسلم عن أبي مسلم الخولاني عن جبير بن نفير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أوحي إلي أن أجمع المال وأكون من التاجرين، ولكن أوحي إلي أن سبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وروي عن عمر رضي الله عنه قال: نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى مصعب بن عمير مقبلا وعليه أهاب كبش قد تنطق به، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى هذا الذي قد نور الله قلبه، لقد رأيته بين أبويه يغذيانه بأطيب الطعام والشراب، ولقد رأيت عليه حلة شراها أو شريت له ب200 درهم، فدعاه حب الله ورسوله إلى ما ترونه، والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. قال تعالى: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم
ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. في هذه الآية الكريمة أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بأمر ونهاه نهيين. فالأول نهاه عن مد العين في متع الدنيا، فقال جل وعلا: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. وهذا يدل على أن كثيرا من الكفار والمنافقين قد متعهم الله عز وجل بقدر كبير من متاع الدنيا، وذلك استدراجا لهم وفتنة. وهذا قد جاء في آيات في كتاب الله عز وجل، كما في التوبة في شأن المنافقين في قوله تعالى: فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وقال جل وعلا في طه: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وقال جل وعلا في المؤمنون: أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. هذا استدراج. وفي النهي عن مد العين إلى متع الدنيا إشارة بليغة، فإن الذي يمد عينيه ويطيل النظر في الشيء تكون همه وهمته منصرفة إليه متعلقة به. أما الذي ينظر إلى الشيء غير مطيل نظر إليه ويصرف بصره عنه سريعا فإن القلب لا يتعلق بذلك المنظور. ألا ترى أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لما سئل عن نظر الفجأة قال: اصرف بصرك. هذا صح الحديث فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث جرير البجلي رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نظر الفجأة فأمرني أن أصرف بصري. رواه مسلم. مفاجأة. إذا الإنسان نظر إلى امرأة فجأة فإنه يجب عليه أن يصرف بصره عنها. النهي الثاني الذي نهى الله نبيه صلى الله عليه وسلم عنه في هذه الآية الكريمة هو الحزن على الكافرين بسبب عدم إيمانهم. وقد جاء مثل هذا في آيات أخرى كقوله تعالى في النحل: ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. وقال جل وعلا في سورة فاطر: فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. وقال جل وعلا في الشعراء: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. وفي الكهف: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. باخع يعني مهلك. وفي المائدة قوله جل وعلا: فلا تأس على القوم الكافرين. وهذا من عناية ورحمة الرب الرحيم سبحانه بالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم. والمقصود من النهي عن الحزن هو الحزن الشديد المهلك الذي دلت عليه لفظة باخع، لعلك باخع يعني مهلك. أما الحزن العارض فإن هذا يحصل عند الإنسان، أن يحزن على مثلا فلان أنه لم يستجب للحق أو أنه لم يهتدي، كما حزن النبي صلى الله عليه وسلم على عمه أبي طالب إذ لم يستجب لدعوته وبقي على شركه. أما الأمر الذي أمر الله به نبيه صلى الله عليه وسلم في هذه الآية الكريمة ففي قوله تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين. وهذا الأمر ورد في أكثر من آية من آيات الكتاب العزيز، كما في الشعراء في قوله تعالى: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
وخفض الجناح هو كناية عن التواضع ولين الجانب مع الرحمة، كما أمر الله عز وجل عباده المؤمنين بخفض أجنحتهم لوالديهم، فقال جل وعلا: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقد كان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كذلك متواضعا لين الجانب بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، لين الجانب للمؤمنين، كما أخبر الله عز وجل عنه في قوله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وكما في قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، ووصفه بالرحمة والرأفة بالمؤمنين. وخفض الجناح استعارة بديعة، فإن الطائر إذا أراد الهبوط فإنه يخفض جناحه ليقع، كما أنه أيضا يضع جناحه على فراخه، يضم فراخه بجناحه. رأيتم ذلك؟ يرى هذا كثيرا، يضم فراخه بجناحه رحمة وحبا، كما قال الشاعر في مثل هذا المعنى: وحسبك فتية لزعيم قوم يمد على أخي سقم جناحا. فهذه استعارة، ليس الإنسان عنده أجنحة، وإنما المقصود بأنه يلين جانبه ويتواضع ويرحم ويكون لديه لطف ورحمة. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان لطيفا رحيما بأصحابه وبالمؤمنين. والله عز وجل أمر كما في آية الإسراء في شأن الوالدين: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. وهذه الآية التي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن مد العين في متع الدنيا التي عند الكافرين: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، عند الكافرين وعند المنافقين، جاءت بعد الامتنان من الله تعالى على نبيه صلى الله عليه وسلم بهذا القرآن العظيم: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. جاءت بعدها لتفيد أن القرآن أعظم نعمة وأعظم منة من الله عز وجل. فكأن في القرآن العظيم غنية عن متع الدنيا، حتى لقد روي عن أبي بكر رضي الله عنه أنه قال: من أوتي القرآن فرأى أن أحدا أوتي من الدنيا أفضل مما أوتي فقد صغر عظيما وعظم صغيرا. وش قلنا يا أبو محمد؟ أتنم. فقد صغر عظيما وعظم صغيرا. من أوتي القرآن فرأى أن أحدا أوتي من الدنيا أفضل مما أوتي فقد صغر عظيما وعظم صغيرا. وقد ذهب الإمام سفيان بن عيينة رحمه الله إلى القول بأن معنى ليس منا من لم يتغنى بالقرآن إلى أنه من لم يستغني به عما سواه، كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله في تفسيره. ثم قال الله عز وجل آمرا نبيه: وقل إني أنا النذير المبين. فأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بهذه الآية أن يجهر بالنذارة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا النذير العريان، كما في حديث أبي موسى الأشعري في الصحيحين قال: إن مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل أتى قوما
فقال يا قوم إني رأيت الجيش بعيني وإنما أنا النذير العريان، فالنجا النجا. فأطاعه طائفة من قومه فأدلجوا، يعني مضوا من ليلهم واستجابوا له، فانطلقوا على مهلهم فنجوا، وكذبت طائفة منهم فأصبحوا مكانهم، فصبحهم الجيش فأهلكهم واجتاحهم. فذلك مثل من أطاعني فاتبع ما جئت به، ومثل من عصاني فكذب بما جئت به من الحق. فالنذير العريان هو الذي ينذر قومه، وهذا معروف من أمثلة العرب. إذا قيل أنا النذير العريان فإن العرب كانوا إذا أرادوا أن ينذر أحدهم قومه فإنه يرقى فوق مرتفع كجبل ونحوه ثم يلقي عنه ثيابه، فإذا ألقى ثيابه ونبذها ورأوه علموا أنه منذر، وأنه المنذر العريان. فهذا من أمثلة العرب، كما قال الشاعر أنا المنذر العريان ينبذ ثوبه، إذا الصدق لا ينبذ لك الثوب كاذب. ثم قال الله عز وجل كما أنزلنا على المقتسمين. فما المقصود بالمقتسمين هنا؟ كما أنزلنا على المقتسمين، ما المقصود بالمقتسمين هنا؟ ذكر المفسرون في معناها أقوالا. القول الأول أنهم الذين يقسمون، يعني يحلفون من القسم على تكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. وقوله تعالى أولم تكونوا أقسمتم ما لكم من زوال. القول الثاني أن المراد بالمقتسمين هم اليهود والنصارى، وسموا مقتسمين لأنهم اقتسموا الكتب وقسموها فآمنوا ببعضها وكفروا ببعض. والقول الثالث أن المراد بالمقتسمين هم المشركون، مشركو قريش من كفار قريش، فإنهم اقتسموا القرآن بأقوالهم الكاذبة الباطلة، فقالوا عنه شعر، وقالوا عنه سحر، وقالوا أساطير الأولين، وقالوا إنه من كلام البشر، من كلام محمد صلى الله عليه وسلم، وقالوا كهانة. وقد أشار الله إلى ذلك في آيات من كتابه، فقال جل وعلا وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون، يعني أنهم قالوا ذلك، فنفى الله عز وجل عن كتابه هذا الوصف الآثم الكاذب الفاجر. وقال الله عز وجل أيضا وقالوا إن هذا إلا سحر يؤثر، وصفوه بالسحر، إن هذا إلا قول البشر، إذا نصبوه إلى قول البشر. وقالوا إن هذا إلا اختلاق، وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. فهذه أقوال كثيرة مختلفة، بكلها أرادوا رد الحق الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا القول لعله هو الراجح، القول الثالث هو الراجح في معنى المقتسمين، وذلك لأن السياق السابق واللاحق يؤيده. وقد مر معنا أن السياق إنما له أثر في ترجيح أقوال المفسرين، فننظر في السياق فنجد أن السياق السابق يؤيد هذا القول واللاحق كذلك. فالسابق الخطاب في مجمله في هذه السورة المكية سورة الحجر كله في شأن الكفار المعاندين، وقد استهل الله عز وجل السورة بهذا ربما يود الذين كفروا لو كانوا مؤمنين. واللاحق في قوله تعالى الذين جعلوا القرآن عظيم، بعد الآية هذه قال الذين جعلوا القرآن عظيم. من الذين جعلوا القرآن عظيم؟ هم الذين وصفوه بأنه سحر، وصفوه بأنه شعر، وصفوه بأنه أساطير، وصفوه بأنه كلام البشر، وهكذا.
فجعلوه أعضاء مختلفة. فلذلك هذا هو القول لعله الراجح في معنى المقتسمين في قوله كما أنزلنا على المقتسمين. وقول الله عز وجل الذين جعلوا القرآن عضين، معنى عضين كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله، ذكر العلماء فيها أقوالا، ومن الأقوال فيها أن العظة هي السحر بلسان قريش، بلسان قريش يقولون للساحرة العاضهة، يعني أنها تسحر فتسمى العاضهة لأنها ساحرة. وهذا قد قالوه في القرآن، قد قالوا إن القرآن سحر، فقالوا إن هذا إلا سحر يؤثر. وقال مجاهد عضهوه أعضاء، قالوا سحر يعني جعلوه قطعا، يعني جزأوه، يعني قالوا فيه أقوالا كثيرة، فمرة يقولون إنه سحر، ومرة يقولون إنه كهانة، ومرة يقولون إنه شعر، ومرة يقولون إنه أساطير الأولين. وقوله تعالى كما أنزلنا على المقتسمين، متعلق الكاف هنا هو قوله تعالى ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم، أي أن هذا القرآن العظيم الذي امتن الله به على نبيه صلى الله عليه وسلم وعلى الناس جميعا الذين أمرهم الله عز وجل بأن يهتدوا بهذا الهدى العظيم الذي أنزله الله عز وجل، أول ما أنزله على قريش، على هؤلاء المقتسمين الذين جعلوه أعضاء مختلفة ووصفوه بأوصاف متفرقة كفرا وعنادا واستكبارا. فقال الله عز وجل بعدها كما أنزلنا على المقتسمين، يعني كما أنزلنا هذا القرآن على هؤلاء الذين قابلوه بالأقوال الكاذبة والافتراءات والكيد ورد الحق، فتوعدهم الله عز وجل بوعيد شديد. وأقسم الله جل وعلا بنفسه الشريفة فقال فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. وهذا وعيد أكيد وتهديد شديد على هؤلاء الكفار المكذبين، أن الله سيسألهم سؤال تبكيت وتقريع وتأنيب عن هذا الذي اختلقوه ونسبوه إلى هذا القرآن العظيم الذي كان الأجدر بهم أن يهتدوا بهداه وأن يشكروا ربهم عز وجل على ما أنعم به عليهم وخصهم به من إنزال هذا القرآن العظيم عليهم واصطفائهم من بين العرب. لكنهم كما أخبر الله عز وجل فيما سبق في سورة إبراهيم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. قال ابن عباس رضي الله عنه هم كفار قريش فبدلوا نعمة الله كفرا، هذه النعمة العظيمة الذي الله عز وجل وهبهم إياها وأنزل عليهم هذا الكتاب وأرسل إليهم هذا الرسول، بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. ثم قال تعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، فأمر الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم بالجهر بالدعوة كما روي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال ما زال النبي صلى الله عليه وسلم مستخفيا، يعني لا يجهر بالدعوة حتى أنزل الله عز وجل عليه هذه الآية فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وهذا ما يدل عليه لفظة فاصدع، يقال صدع بالحجة إذا تكلم بها وجهر، ومن ذلك أنه يقال للفجر صديع لظهوره كما قال الشاعر كأن بياض غرته صديع، يعني فجر منبلج ظاهر بين.
وقوله تعالى وأعرض عن المشركين قيل اكفف عن حربهم فلا تحاربهم وتقاتلهم، وهذا ليس بقوي، فإن الله عز وجل لم يأمر أصلا نبيه بقتالهم، لأن هذا في العهد المكي. لكن الأرجح كما قيل أن لا تبالي بهم ولا تلتفت إلى لومهم على إظهار أمرك، لا تبالي بهم، أعرض عنهم ولا تبالي بهم. ثم قال الله عز وجل إنا كفيناك المستهزئين، فطمأن الله نبيه صلى الله عليه وسلم بكفايته المعاندين والمستكبرين والمستهزئين، كما قال تعالى في آية أخرى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس، فعصم الله نبيه صلى الله عليه وسلم وحفظه وكفاه المستهزئين. ثم وصفهم هؤلاء المستهزئين بقوله الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون، وهذا تهديد شديد ووعيد أكيد لمن أشرك بالله وعاند واستكبر واستهزأ بالحق. وأبهم الله عز وجل هذا الوعيد ليكون وقعه عن النفوس شديد، ليكون وقعه على النفس شديدا، فإن الإبهام هنا يجعل النفس تذهب في شدته كل مذهب. هذا إذا كان الوعيد من إنسان، فكيف إذا كان الوعيد من الله عز وجل؟ فتنخلع القلوب من الخوف من هذا الوعيد، فسوف يعلمون، وعيد وتهديد شديد. ثم قال جل وعلا ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وهنا يبين الله عز وجل علمه التام بما يختلج في صدر النبي صلى الله عليه وسلم من الضيق بسبب أقوال المشركين الكاذبة الخاطئة في رد الحق وتكذيب هذا القرآن العظيم الذي أوحاه الله إليه، ووصفه بهذه الأوصاف المختلقة المختلفة. فيأمره سبحانه بالانصراف التام والإقبال الكلي على ربه عز وجل، ففي ذلك انشراح الصدر والقوة العظمى في تحمل الأذى من المشركين والمكذبين والمستكبرين. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. كما جاء ذلك في آيات أخرى، فقال تعالى في طه فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. وقال جل وعلا في قاف فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. وقال في الطور واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. هذه كلها في هذا المعنى. وهكذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كان ذاكرا لله عز وجل مسبحا له في جميع أوقاته وأحيانه، كما قالت عائشة رضي الله عنها وإذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، كما صح ذلك عنه صلى الله عليه وسلم. وقول الله عز وجل واعبد ربك حتى يأتيك اليقين هذا أمر آخر من الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم بالاستمرار على العبادة حتى يلقى الله عز وجل. لذا فإن معنى اليقين هنا هو الموت
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين يعني الموت، كما قال البخاري تفسيره قال سالم اليقين الموت، وهكذا قاله مجاهد والحسن وقتادة وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم وكثير من المفسرين التابعين. وقد قال الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله في تفسيره: والدليل على ذلك قوله تعالى إخبارا عن أهل النار أنهم قالوا لم نك من المصلين، لما سئلوا ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا إيش؟ اليقين يعني الموت. وقول الرسول صلى الله عليه وسلم في عثمان بن مضعون رضي الله عنه: أما هو فقد جاءه اليقين وإني لأرجو له الخير، يعني بعد موته. وقال أيضا رحمه الله الإمام ابن كثير في تفسيره: ويستدل بهذه الآية على أن العبادة كالصلاة ونحوها واجبة على الإنسان ما دام عقله ثابتا فيصلي حسب حاله، كما ثبت في صحيح البخاري عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب. وقال أيضا رحمه الله ابن كثير في تفسيره لهذه الآية: ويستدل بها على تخطئة من ذهب من الملاحدة أن المراد باليقين المعرفة، فمتى وصل أحدهم إلى المعرفة سقط عنه التكليف عندهم. هذا يقوله بعض كما قال الإمام الحافظ بن كثير بعض الملاحدة والمتصوفة، بعض المتصوفة هذا مذهبهم من الغلاة في التصوف، فيقولون اعبد ربك حتى يأتيك اليقين، إذا وصل اليقين خلاص سقطت عنه التكاليف. قال الإمام بن كثير رحمه الله: وهذا كفر وضلال وجهل، فإن الأنبياء عليهم السلام كانوا هم وأصحابهم أعلم الناس بالله وأعرفهم بحقوقه وصفاته وما يستحق من التعظيم، وكانوا مع هذا أعبد الناس وأكثر الناس عبادة ومواظبة على فعل الخيرات إلى حين الوفاة. وإنما المراد باليقين ها هنا الموت كما قدمنا، يعني المراد واعبد ربك حتى يأتيك اليقين يعني الموت كما قدمنا، ولله الحمد والمنة. هذا من كلام ابن كثير رحمه الله، يقول إلى حين الوفاة: وإنما المراد باليقين ها هنا الموت كما قدمنا ولله الحمد والمنة. والحمد لله على الهداية، وعليه الاستعانة والتوكل، وهو المسؤول أن يتوفانا على أكمل الأحوال وأحسنها، إنه جواد كريم وحسبنا الله ونعم الوكيل. فنسأل الله أن يحسن خاتمتنا وأن يتوفانا على الإسلام والإيمان والسنة، وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.